اول حاجة البنات غادي نجيب البطاطا البيضاء، غادي نقيها وغادي نحاول نشفها من الماء مزيان، هذاك هو السر باش كتجي مزيانه. غنشد مقيله غادي ندير فيها شوية ديال البصله تتشحر مزيانه مع زويته، وغادي نزيدها ضامه ديال البنه ديال البقري، وغنخليها. ما كندير انا لا عطريه لا حتى شي حاجة، كندير غير ديك ضامه ديال البنه وكنزيد طريفات ديال la dinde بحال هكا، وغادي نشحر كلشي حتى غادي يطيب ديك la dinde مع ديك البصيله. ومرة مرة كتبقاو تحركوها باش ما يلصقش ليكم. هانتوما البنات بعد ما تيطيب لنا الفريت شوفوا كي كيجي. هانتوما شوفوا الفريت كي كيجي، ما كيجي لا معجن لا لاوي لا حتى شي حاجة. سير البنات كيف ما قلت لكم نشفوا الفريت مزيان من الماء، حيت ديك الماء فاش تينسجم مع الزيت هو اللي تيخلي البطاطا تتبقى هذا، يعني كتبقى معجنه. ومرة مرة كيف ما قلت لكم ما تنساوش ديك البصيله مع la dinde، مرة مرة بداو تحركوها. ولا عندكم تتاكلوا شي حاجة صحية كما كتعرفوا بنادم الماكلة ديال الدار ماشي هي ديال الزنقة. وكتضمني بانك عطيتي لوليداتك شي حاجة يعني ديال الدار وكتكون نقية، ماشي بحال اللي عندك الزنقة. شي وحدين اش غادي نقول لكم، راه الله يهدي ما خلق وصافي. يعني قليل اللي باقي كيخدم بضمير وكي كي هذا كيما كيقول المثل المغربي، غا كور وعطي العور. هنا بعد ما طاب ليا ديك la dinde البصيله كنزيدو الكاشير محكوك، كنكون طفيت البوطه وصافي، وكنزيد الكاشير محكوك وكنبدا نجمع في الطاكوس ديالي. انا كنستعمل هاد الورقة هادي ديال طاكوس ماكسي، كتجي كبيرة وزوينه، كيجيني طاكوس كبير. اول حاجة كندهن داك الخبز ديال الطاكوس ديالي، كندهنو بالمايونيز، كنستعمل من ديك الحشوه اللي قليت معكم ديال البصله و la dinde. بالنسبة للحشوه البنات نتوما واللي بغيتو، كاين اللي كيبغي يعمرو بالصوصيص، كاين اللي يبغي يعمرو بالدجاج، كاين اللي كيبغي يدير الطون، يعني العمارة كتبقى اختيارية. انا هنا استعملت la dinde، كنزيدو الفريت. انا ولادي ما كيبغيوليش ديك les sauces algériennes وداكشي. دابا غنحاول نجمع الطاكوس ديالي بهذا الشكل. وغادي نديرو باش يتحمر. هانتوما كما قلت لكم البنات يعني كيجي ما شاء الله كبير. نعاود معكم وحده اخرى كيف ما قلت لكم، كندهنها بالمايونيز باش ما كتجيش ديك الورقة ناشفة. وانتم كما قلت لكم البنات كتجي ديك الحشوه معلكه، يعني كتجي ناشفة. هانتوما البنات، هذا هو الشكل النهائي بعد ما حمرت الطاكوس ديالي، هكا كيجيو. المهم البنات، الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش partage و like، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.